أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. ما شاء الله. ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ما شاء الله، زادك الله، أحسنتم. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم
شاء الله، زادك الله علما وعملا. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ما شاء الله، تبارك الله. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. ما شاء الله. ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. ما شاء الله، أحسنتم وزينتم يا قارئ القرآن. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. الله، تكبير تكبير. ما شاء الله، زادك الله، بارك الله في العلم. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا
وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم. ما شاء الله. تكبير. أحسنتم. تكبير. أحسنتم وزينتم. صدقت كلام الله. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل شرح الله صدرك. إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله ما شاء الله، أحسنتم وزينتم. بل الله يمن طيبين، ممتاز، جميل جدا. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم تكبير. الله يحفظك، الله يحفظك بنظر السوء. اللهم زادك الله علما. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله
الصحة والعافية. بارك الله في حياتك. زادكم الله، زدنا وعلمنا. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. ما شاء الله، طيبين، ممتاز، كأنك تتكلم مع المستمعين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم ما شاء الله، ما شاء الله، لن نملك على هذه الأنفس. ما شاء الله، بارك الله. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال
صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك